السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم جبت لكم عجينة البيتزا الرائعة بواحد المكون سحري، كتجي خطيرة، كتجي رائعة، كتجي هشيشة ورطبة كتذوب في الفم. انا متأكدة الا جربتوها غادي تعتمدوها ان شاء الله. خوتي خواتاتي الله يحفظكم، الله يجازيكم بالخير. ديروا لايك للفيديو واشتركوا. مرحبا والف مرحبا بالجميع. بسم الله. عندي هنا كيلو ديال الدقيق، دقيق الفورس رطب. نزيد عليه خميرة الحلوى 8 غرام، معلقة كبيرة ديال الخميرة حبيبات، معلقة ديال السكر، سكر سنيدة، الملحة، شوية ديال الزعتر غنحكو بين يديا، كاس ديال زيت الزيتون ما عامرش، عندي هنا ماء غازي غادي ندير نص سيطرو، هو باش غادي نجمع العجينه، كيخلي العجينه ديالنا كتجي غزاله. انا متاكده الا جربتوها غادي تعتمدوها دائما ان شاء الله. والماء غادي تبقاو ديروه شويه بشويه حتى تجمع لكم العجينه، ما ديروش الماء دفعه واحده. غادي نستمر حتى تجمع ليا العجينه ان شاء الله ونرجع معكم. من بعد ما عجنتها جمعتها دابا غندلكها شويه. ضروري ما ندلكوها، عجينه البيتزا كتبغي الدليك، اللي عنده العجانه يدلكها في العجانه. كتجي على هذا القوام هكا، كتجي خفيفه شويه كتلصق في اليدين. هاد المرحله غادي ندير لها شويه ديال زيت الزيتون وغادي نجمعها ونخليها حتى تخمر، حتى تضاعف الحجم ديالها. العجينه ديال البيتزا خمرات تبارك الله، تضاعف الحجم ديالها. طيوها خاطرها في الخميره، ما تزربوش عليها. هاد العجينه كتجي خطيره، كتجي رائعه. هنا غادي نديكازيها، نحيد منها الغاز. كتجي تبارك الله واحد العجينه بحال الحرير. ندير الفينو غير شويه، كميه قليله. نقسم العجينه على 4. غادي نديرهم كرات كبار، 4 ديال الكرات كبار بهذه الطريقه. ودائما نبقاو نرشوا بدقيق الفينو بهذه الطريقه، نبقاو نرشوا باش ما تلصقناش العجينه. وهنا غادي نطلق العجينه ديالي بالدلاك بهذه الطريقه، ونطلقوها رقيقه شويه، ما تكونش غليظه وما تكونش رقيقه بزاف. من بعد ما طلقتها ندير 2 قطاعات، عندي الحجم كبير وحجم صغير. انا بغيت هذا الحجم، غادي نديرها بهذا الحجم هكا. غادي نديرهم فرديين. غنثقبهم بالفرشيطه بهذه الطريقه. من بعد ما ثقبتهم كاملين بهذه الطريقه، جبت لاطه درت فيها ورق الفرن، غادي ندير فيها، نحط فيها ديك الخبيزات ديال البيتزا. باغا نخليها ترتاح غير واحد 5 دقائق ولا 4 دقائق، وغادي نشعل الفران ان شاء الله. ندخلها طيب غير نص طيبه، ما غاديش نطيبها، ما نحمرهاش مزيان، غطيب غير نص طيبه ان شاء الله. ما كنطيبهمش بزاف، غير كنشمعهم بهذه الطريقه غير شويه هكا. كتجي لاباط رائعه، كتجي على هذا السمك، كتجي خطيره، كتجي رائعه. بهادو غادي نحتفظ بهم، ما غاديش نعمرهم. الا بغيتو تحتفظوا بهم في المجمد، كديروا واحد الكميه وتجمعوها.
هذوك البقايا اللي كنت كنجمع من العجينه دابا غادي نشكلهم معكم. وحده كبيره غادي نديرها كبيره. غندير لاصوص. هاد صوص بيتزا راني شاركتها معاكم، كتجي خطيره، كتجي اقتصاديه، كتجي رائعه، غير جربوها. انا شاركت معاكم هذه فرضيه باش تشوفوا لاباط كيفاش كتجي. لاباط البيتزا كتجي خطيره. ها البيتزا ديالي من بعد ما خرجتها من الفران نقطع معاكم طريف تشوفوا. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. كتجي خطيره هاد لاباط، كتجي هشيشه ورطبه تبارك الله، كتذوب في الفم. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي رائعه. خوتي خواتاتي، اللي عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لايك واشتراك في القناة. الله يحفظكم، الله يجازيكم بالخير، وشكرا لكم، شكرا بزاف.